سبحانه من خالق من رازق من منعم هو صاحب السبحان لث بالجلال الواحد الديان تلقى المسرة والقطوف دواني سبحانه من خالق من رازق من منعم هو صاحب السبحان سبحانه في ملكه في خلقه سبحانه في صنعة الأكوان سبحانه رب الجلال وإنه متفرد ما من إله ثاني سبحانه يعطي بلا من فيعصى ثم يحلم بعدما عصياني سبحانه يعطي الجزيل وإنه عنا غني مالك الإحسان لث بالجلال الواحد الديان تلقى المسرة والقطوف دواني سبحانه من خالق من رازق من منعم هو صاحب السبحان سبحانه ملك الوجود بقهره وأذل كل معاند شيطاني فالرب في علاه